بالنسبة للتعادل، انا كواحد من المشاركين عندي شوفه ديالي وعندي سمع ديالي خاص، ما بانش ليا كاين تعادل صراحه. زعما انا كنت كنتسنى يقولوا سميتي في الاول، مع احترامي لخويا مهدي، ومهدي راه تا هو فنان تبارك الله، ماشي تقليلا منه هذا الشيء، غير هو انا كنقول زعما داكشي اللي سمعت ودني واللي سمعوا الناس اللي كانوا حاضرين تما كيفهموها، كلهم قالوا نفس الراي. فملي تقال لي تعادل حسيت بحال المسابقة بحال انا مقصد ولا انا مقصود. جاني واحد شوية العصب، انا كيجيني العصب في المعدة ديالي، الناس اللي قراب مني راه كيعرفوا، وهذاك النهار بالضبط مع stress وهذاك كثرت من القهوه. فملي جيت قلت نغني عيشه، حيت عرفت عيشه غتفاريها صافي، وقلت نغنيها. ملي كنت كنغنيها والله ما شعرت، حسيت براسي بحال غنهبط، طلعتي الحموضة بحال هكا، ما قدرتش، كان درت هكا نمشي. رشيد ما فهمنيش، كيقول لي زعما خليك ماك شنو واقع، وانا صافي شديت فمي ونزلت من تحت، اللهم لتحت بعدا ولا قدام حدا ديك الكمانشه وداك الشيء وديك الشوا، هادشي اللي كاين.